السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة وعافية ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم وصفة الفريزية. تبعوا معايا المراحل. راح نعطيكم المقادير بالميزان وبالمغرفة باسكو كاين بزاف اخوات ما عندهمش الميزان. تبعوا معايا الطريقة. اذا الفريزي تاعي فيه مرحلتين، لو بسكوي و لا كريم باتيسير. نديرو لا كريم موسلين. لا كريم موسلين هي عبارة عن كريم باتيسير مع الزبدة. بالنسبة للمقادير، عندنا 5 حبات بيض سيباريت، البيض على الصفر. دوكا نبداو نخدمو بالبيض ومن بعد الصفر نخلوه على جهة مادا نحتاجوه. عندنا 100 غرام سكر، 60 غرام فرينة، و50 غرام مايزينا ولا فاني. أول شيء نبداو نضربو البيض تاعنا مع قرصة ملح حتى يولي ثلج. شوفوا هنا ضربته مليح حتى شوفوا لازم تلحقوا لهاد المرحله وين تقلبوا الاناء تاعكم وما يطيحش. شوفوا لازم تضربوا حتى هاد المرحله. اذا شفتوه مازال المايه زيدوا ضربوا. دوكا واش ندير؟ نزيد السكر ونضربه مع البيض حتى يولي مغانق. كما قلت لكم السكر عندنا 100 غرام. انا راح نعبر لكم بالمغرفه، كاين اخوات اللي ما عندهمش ميزان. اذا نشوفوا البنات هنا، ضربت البيض مع السكر حتى حكم روحه. شوفوا نجي نقلبه ما يتقلبش. لازم تلحقوا لهاد المرحله تاع وين تقلبوا الاناء وما يطيحش معاكم، ما تطيحش معاكم هاد لا ميرينغ اللي خدمناها. دوك واش نزيد صفار البيض لهاد الخليط. نخلطوه جوست يتخلط مع البيض ونحبس، ما نضربش بزاف. كما قلت لكم نعبر لكم بالمغرفة. هنا جاتني 5 مغارف سكر معمرين مليح، والتالية ناقصة شوية، يسمى قولوا 6 مغارف سكر. التالية ما تعمروهاش مليح. بالنسبة لمايزينا 50 غرام. شوفوا شحال راح نعمل مغرفة. تجيني وحدة، زوج، 3، قولوا 3 ونص. 3 ونص تاع مايزينا. فرينة اللي هي 60 غرام، هي وحدة، زوج، 3، كيف زيدوا شغل فوق نص شوية باسكو هذيك 50 غرام وهذه 60 غرام. اذا 6 مغارف سكر، 5 ونص. التالية قلت لكم ما تعمروهاش مليح تاع السكر. عندي 3 مغارف ونص تاع مايزينا، و3 ونص. زيدوا فوق نص شوية تاع فرينة. زيدوا لافاني فوق الفرينة. نخلط لا مايزينا مع الفرينة ولافاني. غربلتهم 3 فوا. دوك نبدا نزيد فيها بالعقل فيهم الخليط تاعي. نخلطهم من فوق لتحت باش ما يهبطلناش الخليط تاعنا.
الخليط تاعي كيفاش ولا. نفرشو ورق الطهي فوق سنيوه في سنيوه. انا خيرت هذه متوسطه الحجم باش دير لي زوج باش نقطع الاز ما نتغبنش. نتوما ميزو على حسب السيرسو اللي رايحين تخدموا به. هنا حطيت الخليط تاعي في سنيوه مشيتو مليح. دوك نديرو يطيب في فرن مسخن و واحد 10 مينوت ما يطولش. بالنسبه لاكريم باتيسير عندنا نص لتر حليب، 3 صفار بيض، 150 غرام سكر. هي في العاده نديرو 100 غرام سكر. دوكا بيسك راح نديرو اون كريم موسلين راح نزيدو لها الزبده نضيفو 50 غرام. وعندنا هنا 60 غرام حتى ل 65 غرام تاع مايزينا ولا فاني. الحليب يسخن فوق النار نزيدو شويه تاع لافاني. وهنا واش نديرو نخلطوا هاد الثلاث مكونات ونزيدوا لهم كي يدفع الحليب نزيدوا لهم نص الكميه تاع الحليب ونخلطوا بالفوي مليح ونصفوهم. نعاودوا نردوهم في الكاسرونه ونعاودوا نردوهم فوق النار. بالنسبه للاكريم سمحوا لي ما وضحت لكمش. راح نديروا كريم موسلين. لا كريم موسلين هي عباره عن لا كريم باتيسير ونزيدوا لها الزبده. هنا عندنا بالنسبه للكميه تاع نص لتر تاع حليب اللي درناها في لا كريم باتيسير نديرو 200 غرام تاع زبده تكون بحراره الغرفه. دوكا نوجد لا كريم باتيسير تاعي نخلوها تبرد ومن بعد نضيفوا لها الزبده. دوك في هذه المرحله كما قلت لكم راني زدت فرغت الخليط تاع البيض والسكر والمايزينا فرغته فوق الحليب اللي بقى برك ما صورتش. ودوكا نديرو فوق النار ونقعد نخلط حتى تعقد. الكريم تاعي وجدت شوفوا بعد ما عقدت فوق النار. راني درتها ديجا في لاكريم في لا تارت فريز لاكريم باتيسير عاودتها لكم باسكو الكميه تبدل تاع السكر عاودتها لكم. دوكا هذه نستناها تبرد ونضيف لها 200 غرام تاع زبده طريه. الكميه تاع الخليط تاعنا تاع البسكويت خرجت لي زوج بهذا الشكل متوسطين الحجم. تقدروا ديروا واحده كبيره وتقسموها. شوفوا شحال يجي. اذا هنا هاي لا كريم باتيسير تاعي زدت لها 200 غرام تاع زبده ودوكا نبدا نضرب فيها حتى تبيض لنا لا كريم موسلين تاعنا. انا نضرب حتى يبيض الخليط تاعنا. بون هنا بدلت راي مش راح ندير فريزي كبير. راح ندير قطع صغيره انديفيدوال كل واحد ياكل حبه خير ملي نضلو نقسمو نعيو في رواحنا. تبعوا معايا الطريقه. راهم لي زامبورط بياس اللي راح نستعملهم. عندي هذا الشكل تاع دمعه، عندي هذا الشكل تاع الدائره والمربع. دوك واش ندير نقطع لو بسكويت تاعي ندير زوج من هذا في كل قطعه ندير زوج قطع تاع بسكويت. نسيت ما قلت لكمش على الشربات. درت شربات خفيفه فيها كاس سكر وزوج كيسان ما درتهم يغلو خليتها تبرد. هنا نحكمو لومبورت بياس تاعنا نشربوه بشويه شربات ما نكثروش بزاف. شربوها غير شويه. بعد ما تشربوها بون بالنسبه لاكريم زدت لها انا لو باتاغون تاع الاخر تاع الفريز على ديك دوك تشوفوها غاز. زدت لها شويه وضربت ان ميم طون
بعد ما يبيض لي الخليط زدت لها لاغام هذاك باش تعطينا بلوس دو غو. دوكا نوقف لي فريز تاعي في الطرف تاع لومبورت بياس وندير لا كريم تاعي بطريقه وين نفيكسيو بها لي فريز تاعنا. نبداو من الطرف ومن بعد نعمرو في الوسط. اذا بهذه الطريقه نطلعو في لي كوتي لا كريم باش تشد لنا لي فريز تاعنا ما يطيحوش هكذا. كان هكذا نعمرو في الوسط. دوك واش ندير؟ نقطع قطع تاع لي فريز في الوسط هكذا بطريقه عشوائيه نعمرو في الوسط. نتوما برك اذا تحبوا، انا ما كنتش موجده برك تقدروا تقطعوا لي فريز ليله من قبل ولا صباح ولا ديروا لها شويه سكر باش تطلق هذاك لو جو تاعها وتفرغوه في الوسط هكا فوق لا كريم. ومن بعد تزيدوا فوقو غير شويه تاع لا كريم حق ما تفيكسيو دوك لي فريز. هاد القطعه الدوزيام دايما نسيو نقصوا منها، انا كمشتها شغل باش جاتني في الوسط، بصح نتوما سيو نقصوا شويه برك واحد 5 ملم هكذا غير شويه. المهم حق ما تدخل لكم في الوسط باش ما يبان لكمش لو بسكويت في الطرف. حنا دوكا لو بسكويت نخلوه يبان غير من التحت، الفوق نسيو ما يبانش باش نغلفوا الفوق كاع نغلفوها بلا كريم كيما هكذا. دوكا تقدروا بالاخر بلا سباتول ولا بلا هكذا بموس ولا حاجه، المهم باش تسويو بها السطح تاع الفريزي تاعي لو ميني فريزي تاعي هكذا بهذه الطريقه. اذا نكملوا هكذا ومسحوا الطرف تاع لو بورت بياس تاعنا ونديروها في المجمد حتى تجمد ومن بعد نديموليوها. اذا هذا هو الفريزي تاعي بعد ما جمد. دوك واش ندير؟ نديمولي لو فريزي تاعي لو ميني فريزي بهذه الطريقه، نطبعو من التحت للفوق بهذه الطريقه. هذا هو الفريزي تاعي ميني فريزي. انا ما زينتوش، نتوما تقدروا ديروا حبه فريزه. نخلصوا لي لي فريزه حنخليها هكذا. تابعوا هذه الطريقه حتى تنجحوا فيها باذن الله. من الفوق تقدروا ديروا لا جيلي اللي خدمناها كيف كيف لا طارطو فريز. تقدروا ديروها طبقه قبل ما ديموليو كي تكونوا تمونطيو في الفريزي تاعكم، ديروها كطبقه من فوق تخلوها تجمد مع لو فريزي وتخرج لكم طبقه. لا تحبوا تخلوها هكذا وديروا حبه فريز من فوق. اذا نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه وتبارطاجيو الفيديو وتعطوني ارائكم في كومنتير. اذا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم والى اللقاء.